وياك يا رب، وانت بخير استاذ مصعب، الله يخلينا، الله يعافيك يا رب. والله حادث مطور، والله ضربني واحد وانهزم ولا ماشي والله، واهل الخير ما قصروا معي، اهل الخير والله، والحمد لله على كل شيء. شنو تشتغل؟ اشتغل عامل حر. ابو ايش؟ ابو خالد. ابو خالد. متجوز اكيد؟ متجوز، عندي ولد الله يخلي لك واحد، وعندي واحد ولد يشتغل النوبه. اي. الحمد لله على كل شيء. يعني اولاد اثنين يشتغلون؟ اي الحمد لله يا رب. شنو قلت لي؟ ولا اشتغل عامل يومي. حالياً توقفت. حاليا هالساعتين قاعد. والاولاد كبار، صغار اولادك؟ عندي واحد هذا، وعمري واحد عمره 13 سنه. هذول صغار، شنو إيه. يشتغلون هذول؟ هذا قاعد يمي. تعال، شو اسمك؟ يخدمني. هذا خالد؟ هذا ليس. ليث، خالد اكبر. ليس خالد اكبر شيء. اي. إيه. يشتغل خالد؟ خالد يشتغل باصاته، يشتغل غسيل باصاته هاي. إيه. يغسل باصات. إيه، تعال تعال تعال. شلونك؟ اي صف؟ سادس، بس بطل إيه. بطلت من المدرسة؟ ليش بطل يا خالد؟ مشان أعين أبوي. عشان يعين ابوه. يلا الله يقويك، احنا برنامج مسابقات ابو خالد. الله يسلمكم يا رب. اسم شارع في دير الزور؟ جوره وشارع القصور. شارع الجور، لا ما في شيء اسمه شارع القصور. مبروك هاي. الله يبارك فيك يا رب، خلينا إيه. اياك يا رب. الله يخليك. الله يوفقك. ليث ما تعرف شيء؟ جمع، طرح، كذا، 5 + 5 ايش قد، ما تعرف؟ إيه، 10. 10 صح. هاي وجبة افطار من مطعم بابا. الله يخلينا اياك يا رب. السلام عليكم، عليك العافية. السلام عليكم، يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. بخير؟ انت بخير، نعاد علينا وعليكم الصحة، الله يسلمك يا رب. ام ايش؟ ايمن. ام ايمن، شلون الصحة؟ الحمد لله. شلون رمضان معاكم؟ الحمد لله من فضل تمام؟ الكريم، الحمد لله. الله يحفظك. الحمد لله. شلون عندك اولاد ام ايمن؟ عندي ثلاث اولاد وبنت. ثلاث اولاد وبنت. ايه، وعندي بنت عيالي وبنتها بالبيت. ساكنين معاكم؟ ايه. ابو ايمن شو يشتغل؟ عامل. عامل، عامل حر. عامل إيه. وانت شو تشتغلي؟ ست بيت. ست بيت. لا الله يقويك، عندك اولاد صغار كبار؟ لا تقريبا كلهم كبار. من يشتغل؟ ما عندي احد غير ابو ايمن وعيلة. يعني كبار شلون قصدك؟ إيه كبار، يعني واحد بكالوريا. هذول مو كبار يعتبرون. صغير صغير. بكالوريا وانت نازله. ايه. إيه. احنا برنامج مسابقات، ما اريد اخذ من وقتك، اكيد صايمه وتعبانه وجايبه اغراض الحمد لله. من السوق، يعطيك العافيه. الله يعافيك. مثل شعبي تراثي ديري. ديري. اي مثل يخطر على بالك؟ هو طلع عن ديري تراثي ما اعرف، بس اعرف غير امثال. هالامثال، اي مثل، اي مثل ديري يعني. ديري ما اعرف، لانه انا سكني الشام قديمه يعني، وتجوزت يعني هون، ما اعرف زيادة الشام. اشهر معالم دير الزور؟ حلبيه وزلابيه. حلبية وزلابية. مبروك. تسلم. هاي 200. سؤال النوب، كم استمر حصار دير الزور؟ كم سنة يعني؟ 3 سنوات. صحيح. باباي، وجبة افطار من مطعم باباي. تسلم. مبروك. أشهر أحياء مدينة دير الزور، عدد اثنين. حاليا اشهر شيء حي الجوره. نوب حي. في عندنا حي الموظفين، حي القصور. مبروك، وجبة أخرى ليوم ثاني من مطعم البيك. تسلموا هالإيدين. مبروك. الله يبارك، السلام يعطيك عليكم. العافيه. الله يخليك. على الله يعني. ايش؟ ام جاسم. ام جاسم، شلونك؟ الحمد لله يعني، الحمد لله. شو تشتغلين؟ والله ما اشتغل شيء. ابو جاسم شلون؟ والله ابو جاسم صار له 4 سنين مختفي، ما نعرف عنه شيء، راح تا يشتغل على لبنان ولا خبر ولا علم. اي، اولاد كبار صغار هذول؟ والله هذول ولد بنتي، هاي ابوها العمر لك متوفي. اي. اي، وهذه وهاي مطلقه، ما عندي شهيد العمر لك وعندي مصاب بالشام. من يصرف على البيت من؟ الحمد لله رب العالمين، مستورة يا أمي، الحمد لله يا وليد، الحمد لله. هلا احنا باي حي؟ احنا بالجورة. بالجوع. احنا برنامج مسابقات، مبروك. اهلا وسهلا، تسلم يا عيني، الله سؤال يوفقك. اليوم، في شارع قريب من هون شو اسمه؟ الشارع هون؟ شارع الوادي. شارع الوادي، صح. مبروك. الله. هاي سله غذائية مقدمه من مؤسسة الشهيد. الله يعطيك العافية. من الايصال السورية التجاري. الله يوفقكم يا أمي إن شاء الله. عددي لي حيين بالدير. حيين بالقصور. ايه. وبالجبيلة، الجبيلة. مبروك. الله. هاي وجبة افطار من مطعم باباي. الله يوفقك يا أمي، الله يعطيك العافية. الله يخليك.